السلام عليكم. شلونكم أصدقائي؟ اليوم بداية فصل الربيع، يعني الشهر الثالث، يعني بعد الربيع ما جاي 9/3 اليوم 2018. جينا سفرة، هذا بيتنا من هناك ورا هذا البيت، وجينا هنا نفطر. جبت وياها أطفالي وهذا أخويا زين، وهذا يونس وهذا اني زين جايين، وهذا يوسف دي يصور هم جاي. هذا هنا اكو بستان، هذا البستان مال باقلة يمنا تشوفون. شوفوا الطبيعة وشوفوا الخضار، ما شاء الله يخبل. هاي يوسف صورت شي لو لا؟ ها نجي هنا نفتار، جو يخبل ما شاء الله، يعني درجة الحرارة تخبل. وهذا محمد الصغير، محمد معه. هاي نفتار. هذا الابراج مال الكهرباء، احنا جوا الابراج. باعوا. هاي منطقتنا يعني بالسيمانية، هاي منطقة كنسورة يسموها، وهاي منطقة بكرجو. وين الفطر؟ لا هذا الفطر هذا مو صالح للاكل هذا. لا هذا مو صالح للاكل هذا. هاي منطقة بكرجوة. هاي منطقة هنا القريبة يسموها خليفاوة. زين. هذا هنا شاعلين نار، ما ادري ايش دا يسوون. هذا شنو هذا شنو هاي بالله هاي ما اعرف. هاي وهذا الشقاق النعمان، هذا الورد يسموه شقاق النعمان. هذا يطلع من مع بدء موسم الربيع، بداية الربيع يطلع، بس بعد يعني هاك. وهنا بعد هاي هنا اكو حقل مال الدجاج، حقل مال الدجاج اكو. هذا بالحقل دي يحمي مي، ما اعرف، يجوز للدجاج. السلام عليكم. سلام برجال. سلام باشا. هذا الحقل مال الاباط. هنا هذا مال هذا
هذا عنده حقل مال باب باعوا شلون منظر. باعوا كلهن نايمات، يمكن مكركات كلهن ما شاء الله. مع البطة وهنا أنا شكو داخل الحقل. هذا مال الطير هذا باعوا. هذا مسوي بيت مال طيور مال حمام. يلا خلنا نروح. لا تنسوا اشتراك بقناتي اخواني، مع السلامة.